اليوم يا شباب بدنا نسوي مع الشيف ريناتا سلطة الجرجير. ها طبعا انا لما حكوا لي بدي اسجل الصوت قلت لهم سلطة جرجير بتحط الجرجير، هي سلطة جرجير شو ضل بدك تحط فيها؟ لا طلع في اشياء كثيرة غير استخدامك لأطفال الجرجير اللي هو بيبي جرجير وفلفل أسود وشوية بصل أحمر، بتزت عليها الملح. هون فكرت خلصنا، لا جبنا قال شراب القبقب اللي بعرفش، أول مرة بسمع هاي الكلمة بحياتي أنا، أول مرة بستعملها بحياتي، اللي هو ميبل سيرب. أنا بحطه على البانكيك يا شباب، هون بحطوا لي إياه على السلطة، ما بعرف شو عم بسوي، بس يعني أكيد الشيف رنات عارف شو عم بتسوي. هون زيت زيتون كمان بتحط عليه. فكرت حالي خلصت، لا بتزت عليه شوية ليمون. فكرت حالي خلصت، قلت ايه هي بدها تبلش تخلط فيه وتحط لنا شوي بالصحن مشان ندوقه. بحب احكي لكم ما دقت ولا حبة منه. ليش؟ ما بنعرف. هلا بيحكوا لي خلصناه وما بعرف شو. المهم بتخلطه كويس، بعدين طلع فيه بيحطوا عليه تفاح اخضر وبشرحوه كتير صغير، شرائح صغيرة جدا، يمكن لانه اطفال الجرجير بدك اطفال التفاح، وبتزتوا فيه. وفي ناس بيحبوا يحطوا فوق هذا حبات لوز محمص. صراحة أنا بحب أحط عليه جوز ومش محمص، برضو بطلع كتير زاكي. حسب إيش اللي عندك خلط. وادعي لنا بعد ما تاكل هاي الوجبة الفظيعة، برضو يعني ممتازة للصحة، ممتازة للوزن، وبتخليك تكيف لطول يومك. وصحتين يا شباب.